اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حائرا إلا دللته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا سوءا إلا صرفته، ولا آمرا بالمعروف وناهيا عن المنكر إلا وفقته وسددته، برحمتك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا ممن رغب فيك فنفعته، ودعاك فأجبته.